السلام عليكم ورحمة الله. اخواني المشاهدين، مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. كما كتشوفوا هاد اختراع جديد ديال هاد الخصه، من نوع جديد، يلاه تقريبا اول مرة في المغرب. هاد الخصه كدار فوق بلاصة lavabo، كدار وكدار روبيني في الجنب ديالها. يعني هذه مصايبه بالبورسولان، بالزليج. المهم حاجة جديدة وزوينه. السلام عليكم ورحمة الله. الاخوة المشاهدين، كما كتشوفوا هذا اختراع جديد، هاد الخصه. خصها تخدم ديال lavabo.